حاليا اطفاء تام ساحة التحرير، ما عدا هاي النشرة فقط مشتغلة. كل ساحة التحرير طفوها علينا كلها، حتى هاي النشرة طفت علينا، واحد النشرة طفوها على ساحة التحرير. والله اللي يستر، اذا عندهم شيء خلي يبلغونا.